فوضى هذا على الصباح، سبابة كاملة هذيك القصيدة هذه. ها ال gendarmes ما يديبلوكيو les choses، يساعدوا في حركة المرور، واخا يتطوعوا كاع، واخا ما يكونش كاع هو خدام في هذا ال poste هذا، دايز من هنا يوقف ويهبط ويدير تسهيل حركة المرور. شو الروينة، شو حنا في الانجليز. هادي هي كازا فهاد الصباح رمضان.